بيان. دونك الفقرة الثالثة عشر غنتعرفوا على مبارهنة غوص. دونك مبارهنة غوص ثلاثة عشر مبارهنة غوص يعني تيوغيم دو غوص. بيان. دونك بالنسبة بيان سور هاد المبارهنة مبارهنة بسيطة بزاف. اوكي بيان. دونك مبارهنة غوص شنو كتقول لينا؟ كتقول لك ليكن، شوف معايا، ليكن ا و بي من زد اطوال، يعني بجوجهم كيخالفوا صفر. اولا غندير لك هاد الرمز، غنقول لك ا و بي كينتميو لزد اطوال. هذه حتى هي صحيحه، ولكن اتونسيون الا درت لكم الاقواس كيتسمى زوج، يعني فاش كندير الاقواس خصني ندير زد اطوال اس اثنان. متفقين؟ يعني زد اطوال في زد اطوال، هذا هو المعنى. هذه راه هي زد اطوال في زد اطوال. متفقين؟ حيت فاش كندير الاقواس كيولي هذا كامل عنصر واحد. اوكي بيان. دونك ليكن او بي من زد اطوال يعني بجوجهم كيخالفوا الصفر. شوف معايا الشرط، عندنا استلزام في مباراه نصوص، عندنا استلزام واحد. دونك غندير لكم استلزام صافي. دونك بالنسبه لهاد الطرف يعني خصنا جوج ديال الشروط. كيقول لك بان لا كانت ا كتقسم بي في سي، بي في سي ا كتقسم بي في سي. الشرط الثاني كيقول لك بان البي جي سي دي ديال ا و بي كيساوي واحد، يعني اولين فيما بينهما. الا كانوا هاد جوج الشروط دونك هادشي كيستلزم ليا مباشره، نطلع هاد الاستلزام شويه. دونك الا كانوا عندي جوج ديال هاد الشروط دونك هادشي كيستلزم ان هو ان مباشره ا كيقسم سي، مباشره ا كيقسم سي. دونك انا بيان سور فاش كتكون يعني عطاوني هاد المبارهنه ما عرفت لا ديمونستراسيون يعني البرهان ديالهم ما عرفتوش، دونك تعصبت. علاش؟ حيت يعني عطاوها لينا كتحفظها دونك كطبقها وانت ما عرفتش يعني منين جات اكسيتيرا، واش هادشي صحيح ولا لا. دونك داكشي علاش بيان سور دابا غتاخدوا البرهان ديالكم. عافاكم عقلوا عليه حيت البرهان بسيط بزاف. يعني فاش غتشوفوا البرهان غتقولوا يعني خاصنا نعرفوا البرهان. متفقين؟ يعني خاصنا نعرفوا البرهان. شوف معايا عندي استلزام، يعني غنطلق من هاد الطرف وغنبين هاد الطرف. اوكي بيان. دونك عندي جوج ديال هاد الشروط، ا كيقسم بي في سي، يعني هادشي كيستلزم ان يوجد واحد الكا ينتمي الى زد، بحيث ان بي في سي شنو كيساوي ليا؟ كيساوي ليا ا في كا، ا في كا. دونك هادي كا بيان سور ما صوبتهاش مزيان. متفقين؟ بيان. الامور واضحه. فاش كنقول بيان سور بي جي سي دي ديال ا و بي كيتساوي واحد، دونك هاد السي اولا هاد الشي غنستعملو فيه بيان سور مبارهنة بيزو. دونك شنو بقات لينا مبارهنة بيزو؟ الا كان بي جي كيتساوي واحد دونك راه يوجد واحد الاي و في كينتميو لزد. دونك هنا بيان سور لما درت الاقواس راه غندير غير زد، درت الاقواس غندير زد اس اثنان. متفقين؟ ندير الاقواس غندير زد اس اثنان. بيان. بحيث ان ا في اي زائد بي في في كتساوي واحد، ا في اي زائد بي في في كتساوي واحد. بيان. متفقين؟ دونك شنو غنجيو نشدو هاد المعادله، ا في اي زائد بي في في كتساوي واحد. دونك غنضرب في سي في كلا الطرفين، غنضرب هنا في السي وهنا في السي، يعني سي في ا اي زائد بي في كتساوي سي في واحد، يعني سي في واحد يعني سي يكافئ. دونك سي في ا اي يعني ا سي اي زائد بي سي في كتساوي سي. واجيو شوفوا معايا شنو قلت لكم هنا، بي سي كتساوي ا كا. دونك فين هي بي سي؟ ها هي بي سي. بي سي غتعوضها ب ا كا، يعني ا سي فوا اي زائد ا كا في كتساوي سي. دونك عامل لي ب ا، دونك يعني يكافئ ان ا كيساوي سي في اي زائد كا في في كتساوي سي. شوف معايا هذا عدد اعتبروا مثلا هو كسكوند، يعني لاحظ معايا ا كتكتب على شكل او سي كتكتب على شكل ا في كسكوند. هذا مثلا كامل اعتبره هو كسكوند كتساوي سي، يعني هذا الشيء كيستلزم او لا يكافئ ان كوا ا في واحد العدد نسبي كتساوي سي، يعني ا كيقسم سي. سهل. اوكي بيان.
دونك هادي بيان سور هو البرهان سهل بزاف. اوكي دونك يعني بعض الخاصيات مهمه ولا واحد الخاصيه مهمه دونك تعرفوا عليها في بزاف. دونك كذلك البرهان ديالها بسيط. اوكي يعني غير مجرد يعني استنتاجات ديال هاد المبرهنات غوس. دونك خاصيات دونك الخاصيه الاولى شنو كتقول لك؟ كتقول لك الا كانوا عندي ثلاثه ديال الحوايج ا كيقسم سي و بي كيقسم سي و البي جي سي دي ديال ا و بي كيساوي واحد. هادشي يعني كامل كيستلزم ليا يعني الا كانوا عندي ثلاثه ديال الشروط هاد الشرط وهاد الشرط وهاد الشرط دونك هادشي كيستلزم ان الجوج ديال ا و بي كيقسم ليا سي. ا و بي اف بي كيقسم ليا سي مباشرة. دونك البرهان ديال هاد الخاصية. دونك بالنسبة بيان عندي كذلك استلزام يعني غنطلق من هاد الطرف ونبين هاد الطرف بيان. دونك بيان سور فاش كنقول بيان سور ا كتقسم سي دونك يعني كيستلزم ان يوجد واحد الكا كينتمي لزد بحيث ان كوا سي كتساوي ليا ا في كا. وبيان سور فاش كنقول بي كتقسم سي دونك هذا كذلك يستلزم ان بي كتقسم ليا كوا في سي. الا ضربتها في واحد العدد يعني كيبقى مضاعف ديال سي. الا كانت بي كتقسم ليا سي دونك بي كتقسم ليا اي مضاعف ديال سي وي نو حيت سي بيان سور كتقسم اي مضاعف ديالها سي في مثلا في ا متفقين. يعني الا كانت بي كتقسم سي دونك يستلزم ان بي كتقسم ليا مثلا سي في ا اولا ا سي متفقين. دونك لاحظوا معايا عندي البي جي سي دي وي دونك من الاحسن اف سي بيان سور كي نفكر هذا دونك كيفاش غنستعمل. دونك لاحظوا معايا البي جي سي دي ديال اش ديال ا و بي كيساوي واحد وي نو بيان. يعني بي كيقسم سي دونك هنا دونك يعني يوجد حسب بيزو. دونك هادشي كيستلزم حسب بيزو يوجد واحد الاي و في ينتمي الى زد اس 2 بحيث ان ا اي زائد بي في كتساوي واحد متفقين. دونك ا اي زائد بي في كتساوي واحد. دونك غنضرب مثلا في السي في كلا الطرفين باغ اكزومبل نضرب في السي في كلا الطرفين هنا وهنا. دونك يعني سي ا ا سي اي زائد بي سي في كتساوي سي متفقين بيان. دونك شنو قلت لكم هنا بي كتساوي اولا كتقسم لي ا سي دونك بي كتقسم لي ا سي يعني تو سامبلومون هادشي كيستلزم ان يوجد فريمون يعني نسيت نورمالمون دونك هادي بيان سور ما كاينلاش نديرها على ما كنعتقد. دونك باش نجي نعوض مباشرة متفقين غنجي نعوض هنايا غنعوض السي هنايا ب ا في كا وغنعوض السي بهادشي اللي غيكون هنا. يعني يوجد بيان سور حسابه بيان سور داكشي اللي درنا بيان سور في القسمة يوجد واحد الكا بريم كينتمي لزد بحيث ان سي كتكتب على شكل بي في كا بريم. دونك غادي نجي نعوض شوف معايا غنجي نعوض بيان سور هنا سي غادي نعوضها ب بي في كا بريم يعني ا في بي في كا بريم. وهنا بيان سور سي غنعوضها ب ا في كا يعني زائد بي ا في كا. نسيت واحد الاي دونك واحد الاي نسيتها فوان جي اوبلي. دونك ا بي قلت لكم كا ونساوش اي. واش فهمتوني شنو بغيت ندير؟ هاد السي غنعوضها غير بهادي يعني السي كتكتب على شكل ا في كا والسي كتكتب على شكل بي في كا كا بريم. دونك في هاد السي الاولى غنعوضها ب بي في كا بريم علاش باش تعطيني ا في بي متفقين.
هنا نفس القضيه مع سي هذه غنعوض بها ا في ك، يعني غتعطيني بي زائد بي في ا في ك في في، هادشي كامل كيساوي سي. دونك غنعمل بي ا في ك في بي، دونك يعني ا في بي يعني ا بي عامل لي ك بريم يو زائد ك في كتساوي كوا؟ كتساوي سي. يعني واحد العدد مضروب في ا بي كيعطيني سي، يعني هادشي يستلزم ان ا بي كيقسم ليا سي مباشرة. دونك كنا غادي نطول بنا الطريق، مي هادي فاسيل ماشي شي حاجة صعيبة، كيتمشي يعني شي حاجة بسيطة. اوكي بيان. بيان سور بغيت نستعمل مبارنة بيان سور مبارنة غوس هادي باش نمونطخي لكم هادي، ولكن يعني ما كايناش. اوكي دونك بصح بيان سور ونشوفو الخاصية الثانية.